السلام عليكم في فيديو جديد، الفيديو الثاني ديال مجموعة التعريف. كيف ما شفتوا الفيديو اللي فات شرحت لكم فيه كيفاش كتعامل مع مجموعة التعريف وعطيتكم القواعد ديالها كاملة. بطبيعة الحال هذاك الشيء اللي درت لكم في الفيديو الأول الخلاصة ديالو، يعني العصير ديالو هو هذا. كيف ما كتشوفوا هنا مجموعة التعريف كيفاش كتعامل معها. ملي كتكون عندك فونكسيون بولينوم، يعني ملي كتكون عندك حدوديه اوتوماتيكمون، يعني ديريكتومون دي اف، يعني دومين دو ديفينيسيون ديالها هي ار. دوزيام تيب هو لي فونكسيون راسيونيل. اش كنقصدو فونكسيون راسيونيل سيتادير عندك الفوق شكون عندك بولينوم في البسط وبولينوم في المقام، يعني عندك حدوديه على حدوديه. اشنو كدير الدي اف ديالها، يعني الدومين دو ديفينيسيون ديالها، كتمشي للمقام الدينوميناتور كديرو ديفيرون ا زيرو. كيف ما كتشوف هنا تخوازيام تيب اللي تهمنا هو الفونكسيون غاسين. يعني كتشوف فونكسيون عندك فيها لا غاسين، كتمشي هذاك الشيء اللي وسط الغاسين كتاخدو كديرو سوبيريور او ايكال زيرو. رابع حاجه واللي هي واحد الحاله خاصه هي كتكون عندك فونكسيون فيها الغاسين وفيها الدينوميناتور. دابا شنو هادي؟ دابا هاد كيو دو اكس نورمالمون حيت عندنا في الغاسين خاصها تكون سوبيريور او ايكال زيرو، وفي نفس الوقت خاصها تكون كتخالف صفر. شنو غنديرو ليها؟ اكبر هي في الاصل اكبر من او يساوي صفر، وفي نفس الوقت كتخالف صفر، يعني اوتوماتيكمون هي اكبر قطعا من صفر. صافي. هانت قال لك هاد كيو دو اكس كنشوفوا انها اول حاجه كاين في لاغاسين، يعني غنشدو كيو دو اكس غنديرو لها سوبيريور او ايكال زيرو، وفي نفس الوقت غنديرو لها كتخالف صفر. علاش؟ حيت كاينه في المقام كيو دو اكس اكبر من او يساوي صفر وفي نفس الوقت كتخالف صفر. اش كيعني هذا؟ كيعني انها اوتوماتيكمون دي اف ديالها كتكون اكبر قطعا من الصفر. يلا دابا شنو هي دي دومين دو ديفينيسيون ديال كيو دو اكس؟ اكس appartient à R slash Q de X supérieur strictement à 0. صافي. ما عنديش هنا supérieur او égal. علاش؟ كون كان عندنا بحال دابا هادي كنديرو supérieur او égal، ولكن شنو عندنا هنا في هاد الدوكا هادي؟ عندنا لا راسين وفي نفس الوقت عندنا الدينوميناتور. الا انت كتاخد داكشي كتاخد هذه هي اللي هنا وكدير لها اكبر قطعا، شتيها كدير لها اكبر قطعا من الصفر. هادو هما الحالات اللي عندنا في مجموعه التعريف اللي خصك تعرفهم. كيبقاو لنا جوج حالات اللي في لي فونكسيون اللوغاريتم والاكسبونونسيال، وهادو ملي غنوصلوا ليه عاوتاني غنخدموهم بوحدهم. يعني اللي كان عندنا في الاول وعندنا اهميه بهم هما هادو. بالاضافه على هذا الشيء هذا كامل، انا عارفك ربما غادي تكون دختي، ربما غتكون دهشتي، غتقول خونا قوي علينا قاك زانفورماسيون باش نعطيك الزيتونه كيف ما تيقولوا لها المصريين، او العصير كيف ما تنقولوا حنايا عندنا في المغرب. العصير يعني بالضبط حنا كاملين تنبغيو هادي. حتى انا ملي كنت كنقرا كنت كنقول الاستاذ مكراه تيعطيني الزيتونه قوت ما يبقى يهضر بزاف يعطيني الزيتونه، تسمع ليا مزيان. دابا انا في هذه الحصه غادي نعطيك الزيتونه. فما تيطلب منك تخرج مجموعه تعريف، فكر في جوج ديال الحوايج، فكر في جوج ديال المشاكل. المشكل الاول كتشوف داك الفونكسيون الا كان عندك لا غاسين كتاخذ داكشي اللي وسطو كدير له سوبيريور و ايكال زيرو. دوزيام بروبليم اللي خصك تشوف هو اللي عندك الدينوميناتور في داكشي اللي في المقام. الا عندك تشد داكشي اللي في المقام كديرو يخالف الصفر، يعني ديفيرون ا زيرو. هادو جوج اللي عندنا هما اللي تهموك. هذه هي الدي اف، هذه هي الزيتونه ديال الدي اف.
جوج الحوايج. غنكتبها لك في السبوره دابا. الاول الا عندك لاغاسي، الا عندك لاغاسين كتاخد داكشي اللي هو وسطو كدير سوبيريور و ايكال ا زيرو. هادي اول مشكل. ثاني مشكل عندك هو الدينوميناتور. الا عندك المقام كديرو ديفيرون ا زيرو. عقل على هادو هما دي اف، هادو هما مجموعه التعريف. المقام يعني الدينوميناتور كندير له يخالف صفر بكل بساطه. صافي يلا دير شنو عندك الفونكسيون. عندك هنا اف، دير اف. الا كانت عندك هنا جي دير جي. عندك هنا حمادي دير حمادي. x appartient à r tel que كناخدو هادشي هذا اللي هو الدينوميناتور يخالف صفر. مزيان هذه هي مجموعة التعريف ديالنا. دابا نكملو الخدمة ديالنا. يلا x appartient à r كنعملو نكتبوها tel que x moins 5 a différent à 0. بحال اللي عندك معادلة من الدرجة الأولى équation de premier degré كتلقى x. Tout simplement, je vais laisser x tranquille et je vais envoyer 5 à l'autre côté. صافي 5 عندها لاسين ديالها نيجاتيف، نعرف ملي كتحول لوطخ كوتي كتولي عندها لاسين ديالها بوزيتيف. يلا هادي هي الدائره. شنو كتعني هاد الكتابه هادي؟ شنو كتعني؟ كتعني ان اكس كتقبل جميع القيم ما عدا 5. صافي يعني اكس كتقبل جميع القيم اللي كاينه في ار ما عدا نومبر 5. يلا غنكتبوها على شكل انترفال، يعني على شكل مجال. عندنا قصيه، يعني خصها تكون قصيه من المجال. عليها كنديرو يعني البورن اوفير. كون كان داخل في المجال غنديرو فيرمي. وكتخيط انترفال بواحد انترفال بواحد اونيون بواحد. صافي 5 بلس لانفيني. ديما البورن الا كان من جهه لانفيني راح تيكون اوفير بلس لانفيني كذلك اوفير. 5 حنا شنو قلنا؟ 5 مقصيه عليها كنديرو والبورن اوفير. هذا هو الانترفال بكل بساطه. يلا نكتبوه هنا. يلا نكتبوه هنا. دي اف هي موان لانفيني 5 بكل بساطة. وهذا هو الجواب ديال المثال ديالنا الأول. يلا غنمسح وندوز للمثال الثاني.